السلام عليكم، اهلا وسهلا الغزالات، بنياتي خواتاتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى كلكم تكونوا في احسن الاحوال وبصحه جيدة. اليوم فيديو جديد البنات. اليوم غندير لكم واحد الدورة عالمية في درب السلطان. درب السلطان يا درب السلطان، محبوب الجماهير، يعني كاع الناس ديال المغرب كيبغيو يجيو لهاد البلاصة هادي. وهذا هو الفرصة البنات باش نوريكم بلاصة ببلاصه. قلت علاش لا ما نصورش لكم ونوريكم بلاصة ببلاصه بالنسبة للناس اللي ما تيعرفوش بعض الاماكن في درب السلطان. هنا البنات جيت القصريه بدر. هاد قصريه بدر البنات راه قصريه لاصقه على قصريه غرناطة وقصريه عزيزه. هاد القصريه البنات مختصة في les espadrilles، خصيصا كتبيع les espadrilles والصنادل والبالطوفات ديال العيالات كي كتشوفوا. هذا البنات كنصور لكم هنا في المحل ديال الاخ ديالي. كالعادة البنات الصوت راه ما كنهضرش مباشرة لان كيكونوا الاغاني وكيكون الصداع كالعادة. قلت لكم البنات جيت نصور لكم هذا المحل ديال الاخ ديالي البنات، فيه les espadrilles. واحد المعلومة البنات، معلومة مهمة لكم والناس اللي كتعرفوا هاد القصريه البنات ديال بدر راها ما معروفاش بزاف، ولكن راه قصريه غزاله البنات، فيها les espadrilles باقل الاثمنه. غنقول لكم علاش. ان هاد القصريه جات شوية هي ماشي مطرفه، راه لاصقه قصريه عزيزه وغرناطه اللي تبارك الله معروفين وفيهم البيع والشراء، من داك الشيء الرفيع، كل واحد والرزق ديالو بطبيعة الحال. هادشي راه ارزاق، البيع والشراء رزق من عند الله سبحانه وتعالى. كاين هاد القصريه الرواج فيها قليل، لذلك البنات دايرين اثمنه رخيصة، اثمنه جد مناسبة ديال les articles اللي كيبيعوا فيها. علاش؟ لانها ما كتكونش عامرة بزاف، كتكون خاوية، وكتعرفوا نتوما البيع والشراء، يعني البلاصة اللي كتكون راه شوفوا واحد القضية، البلاصة اللي كتكون خاوية وما يكونش فيها الرواج راه هي اللي يمكن لكم تمشيو ليها وتلقاو فيها محلات كيبيعوا بارخص الاثمنه باش كيجلبوا ال client. هذه نقطة راه مهمة قلتها لكم بالنسبة للبيع والشراء. فلذلك هذه القصريه ما فيهاش الرواج بزاف، فهي الناس كي قلت لكم داكشي الرزق من عند الله، خدامين بيعين وشاريين، الله يرزق كل واحد، ولكن ماشي بداك البيع والشراء اللي كتعرفوا. لذلك راه دايرين اثمنه مناسبة. انا قلت لكم هذا الشيء على ود الاثمنه. قلت لكم هنا البنات دابا انا كنصور لكم المحل ديال الاخ ديالي. ها انتم البنات شوفوا كيبيع ديال الدراري الصغار وديال العيالات وديال الرجال. هذا هو l'avantage في هذا المحل، يعني يجي يشري لراجلك ولك انت ووليداتك. مرحبا بكم البنات، اللي بغات شي حاجة على الراس والعين البنات. والله البنات تنحسب لكم ثمن الجملة، انا دائما تنقولها لكم في فيديوهاتي في اي محل مشيت ليه، بحكم البنات العمل ديالي راه كاين اللي عارف يمكن وكاين اللي ما عارفش. دابا انا جلست من الخدمة، ولكن كنت انا اللي كنت كنصوب هاد les panneaux، الشركة ديالنا ماشي انا الشركة اللي كنت خدامه فيها les panneaux، هاد les accessoires، les mannequins، les supports اللي تينزلوا فيهم السلعة، les étagères، كلشي هادشي البنات. هذه فرصة حتى هي تعرفوها اللي ما عارفش بطبيعة الحال. شوفوا البنات، بغيت ربي يرزقكم من حيث لا تحتسبوا، بغيت كل وحده بغيت ربي يرزقها من حيث لا تحتسب ودير حتى هي شي محل ديال البيع والشراء، ولا بغات تصوب المحل انا موجودة والله تعالى الراس والعين البنات. مرحبا بكم، والله ما نتخلص عندكم، شريو غير ال matériel وانا نصوب لكم. انا نيت اللي مصوبه هاد المحلات، هانتوما دايرة ليهم الديكور بالنسبة les étagères، بالنسبة les supports اللي كينزلوا عليهم السلعة، سواء في الحوايج سواء في السبادري سواء في اي حاجة. حتى les supermarchés البنات، راه حتى les supermarchés حتى هما كنصوبوهم. المهم على اي، انا دابا كنصور لكم هاد المحلات هادو قبل ما نخرج على برا ونوريكم عاوتاني محلات وحدين اخرين، ونساليكم في درب السلطان ونوريكم بعض البلايص اللي كاين بعض الناس ما تيعرفوهمش، لان كتعرفوا درب السلطان تبارك الله راه كبير وفيه بزاف المحلات، وكاين الناس كيجيو من خارج الدار البيضاء ما كيعرفوش. هذه فرصة، وهذا الفيديو غنوريكم بلاصة ببلاصه، ماشي كله لانه تبارك الله راه كبير، ولكن على بعض البلايص. حتى الا عجبكم الفيديو كتبوا لي في ال commentaire نوريكم عاوتاني بلايصات وحدين اخرين. علاش البنات؟ بحكم العمل ديالي يعني كنعرف بزاف ديال المحلات وبزاف ديال الحوايج اللي يمكن لكم ما تخطروش لكم على البال تعرفوهم، فغير شجعوني البنات. وكنشكركم بزاف بعدا على الفيديو اللي قبل من هذا، كانوا شوية المشاهدات، الله يجازيكم بخير والله يرزقكم من حيث لا تحتسبوا، الله يخلي لكم وليداتكم ويخلي لكم الصحيحة، هي اهم شيء. هانتوما كتشوفوا البنات راه كاينين. Les espadrilles كاينين ال vraie imitation وكاينين ديال البلاد، راه زوينين البنات. وكنكررها وكنعاود لكم، راه الاثمنه غزاله وجد جد مشجعه وجد مناسبة. هنا البنات غتبدا الجولة ديالنا ملي خرجت من قيصرية بدر وصورت لكم المحلات اللي كاينين تما. هنا البنات قبطنا شارع محمد السادس، ياك حنا غنمشيو نيشان. هانتوما هاد القهوة راه معروفة، قهوة هبري، كاين حداها رواق، ها هو كاينه قيصرية اكريم، ها هي اللي في الصفر اللي مقابل اللي قبالت la Société Générale. هذه اكريم البنات فيها اللي بغى يشري، بغى يدير بيع وشريه، بغى يدير الفولارات، الشالات كاينين تما بالجملة. وكاين فيها زيوفه حياتي، المساند الرسمي كتعرفوه ديالنا حنا العيالات كلهم. وكاينين فيهم الكيس شنو الخراقي، يا الله نقولها بالعربية، الخراقي، الكيس ديال الحمام، ديال الصابون، وكاين فيهم داكشي ديال كل ما كيخص الحمام. تما البنات كيبيعوا ال gros، اللي بغات تبيع وتشري في هاد المسائل راه والله الا فرصة، كيبيعوا فيها ال gros. هذيك قيصرية اكريم اللي وريتكم. من بعد حنا غاديين نيشان عاوتاني، راه كاين واحد المحل عاوتاني كاين تما، راه حدا هاد قيصرية اكريم، كيبيع الجملة ديال البيجامه. هنا وصلنا البنات هاد espace اكرام، راه كاين البنات جوج ديال espace اكرام، كاين واحد ملاصق مع قيصرية غرناطة وعزيزه خليناه لتحت، وهاد espace اكرام هو عليه غادي تدوروا على يدكم اليسر. شفتوا هنا يدكم اليسر، هنايا كاين شيكو فولار كيبيع البنات الفولارات والشالات بالجملة، هو اللي كيبيع بالجملة، كيبيع كاع les détaillants كاع اللي كاينين في درب السلطان واللي كاينين خارج درب السلطان، هو اللي كيجيو عنده الناس كيشريو عنده الفولارات بالجملة. كاين هذا عاوتاني اورزاتكس، راه هو اللي كيبيع الجلالب وكيبيع القنادر بالجملة، ما كيبيعش ال détail نهائيا. راه كتشوفوا البنات في التيك توك كيبيعوا الجلال وداك الشيء كياخذوا من عند هذا. كاين فلوغا مودا البنات، ها هو هذا، هاد فلوغا مودا البنات راه ما بقاش هنا، كان عنده محل هنا وعنده بزاف المحلات بزاف الفروع. هاد المحل تسد وراه دار محل في حدا سينما شهرزاد، شي عاد توصلوا لهنا قولوا لهم سينما شهرزاد راه قريبه من هنا، راه واحد المحل كبير ما شاء الله وعنده تفرع ديال البيجامات، يعني هو الموزع الكبير هاد فلوغا مود، هو الموزع ديال البيجامات ديال النساء وديال الدراري الصغار وديال الرجال، عنده الفريع البنات ديال البيجامات. حنا غاديين نيشان، كاينين تما البنات اللي كيبيعوا داكشي ديال sous-vêtements بال gros، كاين اللي كيبيع البيجامات، كاين les soutiens-gorge و les slips وكلشي تما كاين ال gros. حنا غاديين دائما نيشان، وكاينين حتى الطبالي البنات، كاين اللي داير الطبالي كيبيعوا هادشي ديال les accessoires ديال الحمام، كاين اللي كيبيع القلوعه، كاين اللي كيبيع داكشي ديال les accessoires ديال بيوتات النعاس، كاين ديال اللي حليتي على فمك كاين هنا، كاين اللي كيبيع التواب، كاين اللي كيبيع ثمن العطريه، كاين اللي داير الطبالي وكيبيعها تما في هاد البلاصة اللي وريتكم. هنا البنات جينا دخلنا قيصرية الحميديه. كي قلت لكم البنات هاد قيصرية الحميديه فيها الجلالب، فيها القنادر، فيها الفولارات والشالات، معروفة هاد القيصريه هادي. البلدي بالانواع ديالو، كيبيعوا ال gros البنات، كاين اللي يبيع حتى ال détail، الاكثرية فيهم كيبيعوا ال gros. كاين فيها سميتو البلدي ديال الدراري الصغار، حيت قليل اللي كيدير البلدي ديال الدراري الصغار، هنا كيبيعوا البلدي ديال الدراري الصغار. كاين جلالب وداكشي ديال البلدي ديال الرجال، من غير الحبوس كاين هنايا محلات كيبيعوا فيهم داكشي ديال التقليدي ديال الرجال. كاين البنات البلاغي، فيها الشرابل، هانتوما شوفوا تبارك الله داكشي ديال ال gros اللي تيبيعوا، فيها كلشي. كاين داكشي اللي بغيتي على حسب المستطاع ديالك، كاين فيها داكشي اللي نازل في الثمن وكاين اللي طالع في الثمن. تكاشط الفريع البنات لجميع الاثواب اللي حليتو على فمكم، كاين فيهم التكاشط واللباسي وكلشي. هي هذه القيصريه بنات الحميديه اللي معروفة، وكيتباعوا فيها البنات حتى المضام ديال الصم او غير الصم. وهذا جهدي عليكم البنات، انا وريتكم هاد البلايص. الا بغيتو نوريكم بلايص اخرين في نفس ال secteur، يعني في نفس البلاصة. منها نخرجوا ال marché، منها نخرجوا لبلايص اخرين كيتباعوا مواد اخرين. هذا هو البنات. هانتوما البنات، حيت فيها جوج البيبان، هذاك الباب اللي دخلنا منه وهذا الباب الثاني اللي على الشارع اللي كنا جايين منه. هنا البنات ملي تخرجوا مع هذا الباب كاين فيه بلاصة التواب، اللي بغات تشري شي توب تجي لهنا. التواب على الاشكال والانواع، هنا كلشي داير الطبالي. المحلات كاينين في الجهة الاخرى، ولكن هنا موالين الطبالي هو اللي كيجيو عندهم الناس بزاف. يعني اي توب بغيتيه، جلابه، تكشيطه، قميص، هنايا هي هذه بلاصة ديال موالين التواب. يعني كيجيو لها الناس من اي بلاصة.